بيكم في برنامج العالم. ما تنسوش تعملوا اشتراك ولايك وتفعلوا الجرس ليصلكم كل جديد. فيديو النهارده عن الهجاص رضا عبد العال. يعني ده اكبر هجاص في مصر، بيقعد يهجص على الناس كلها، بيقول كلام مش موجود، مش مظبوط. بيتكلم على النادي الاهلي وبيتكلم على اللعيبه بطريقه بشعه للغايه. بيفتري على اللعيبه وبيقول كلام وحش جدا. طبعا ليه؟ لان هو منافق ومدلس وكذاب. طبعا هو يعني اكتر واحد بيعمل تعصب وفتنه، لان هو بيغل وبيحقد وبيكره، والشر مالي قلبه تجاه النادي الاهلي، لان هو دايما على طول كده، دايما على طول الاهلي عامل له عقده من سنين، وعامل له مشكله في دماغه، لانه دايما على طول عامل له عقده دايما، لان هو بيقعد يتكلم عن النادي الاهلي، لان الاهلي عامل له عقده دايما، لان هو اصلا دايما على طول هيفضل يغل ويحقد تجاه النادي الاهلي. طبعا في فيديو لكم بجد والله العظيم، يعني الفيديو ده هوريكم بجد اثبت ان هو بيعمل كل ده وبيعمل النادي الاهلي عشان خاطر حاجه واحده. الفيديو ده هوريكم يعني حاجه منتهى، يعني بجد النفاق والتدسس كل حاجه يعني. تعالوا شوفوا معايا كده. لا انا بهاجم النادي الاهلي عشان ان هم ما احترمش تاريخي. يعني مش يعني انت بتهاجم النادي الاهلي عشان خاطر الاهلي ما احترمش تاريخ الاهلي؟ الاهلي على فكره عمره ما احترمش الاهلي، بيحترم تاريخ اي حد. انت بقى اللي مشوش وعقلك حاجه تانية. الاهلي بيحترم تاريخ اي لاعب. وارجع زمان. لو انت بتتكلم كده وخلاص، الاهلي بيحترم تاريخ اي حد. انت بقى اللي شايف بقى مش عارف ايه، وشايف مش عارف ايه، وعمال تقول ما احترمش تاريخك ايه؟ انت عايز تقول اي كلام كده وخلاص، ما احترمش تاريخك ايه؟ انت عمال تهول وتقول اي كلام وخلاص، مش دي حاجه هتقولها عشان كده بتهاجم. وحتى لو مثلا لو انا تقوم تهاجم النادي الاهلي، يبقى ده انت منافق ومدلس على طول، وما بتقولش كلمه حق، عشان كده انت بتهاجم. لكن الاهلي عمره في حياته اي لاعب سابقا ما احترمش الاهلي، على طول بيحترم تاريخ، لان الاهلي دايما منظومه ناجحه وبيحترم تاريخ اي لاعب. لكن اللي انت بتقوله ده كذب، لانك انت كذاب كذاب كذاب. فطبعا اصلا هجاص رضا عبد العال كاره للنادي الاهلي وحاقد على النادي الاهلي. رضا عبد العال اعرف حجمك قبل ما تتكلم عن النادي الاهلي. استنوني في حلقه بكره من برنامج العالمي. السلام عليكم. وارجع فرحان اهلي كسبان.